من الضيوف؟ وقز القرط. لا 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 لا. لك ايش بيك؟ علاوي، الرايح اللي الراجع، قنبلة براس الشارع. امير الهلالي. كاتيوشي. شنو؟ اي. علاوي، صعبات موت. منية. ما بيها ترك علاوي، قنبله، بوم. لك منية منية؟ هسه تجي، هسه تفوت. براء. تعرفها؟ ضيفة عندنا غير اعلامية ومقدمة. علاوي، عينه غوشت. ها؟ عينه غوشت. زين، انت ليش ما تطلع؟ علاوي، استبراد فظيع. اطلع من هنا وارتاح. بس عادي، ما اقدر. بابا، زين ابقى. ما اقدر. انت بس سلم عليها، راح يفك الموضوع. هاي كلنا صارت بينا الحالة. ها. اهدى. يعني راح اهدى. اي، اهدى. تفضلي استفراد، تفضلي. مساء الخير. مساء النور. شلونكم؟ اهلا وسهلا. شلونك علي؟ اهلا شو وسهلا. أخبارك؟ اهلا ان شاء وسهلا. الله تمام. امير. اهلا وسهلا. مرحبا شلونك؟ أمير، شلونك؟ طبعا انت عندك مقطع على اليوتيوب انا كلش احبه، هو المقطع موصل 1.25 مليون. شنو؟ إيه. ما يصير اكمل الموضوع واهدها؟ okay، موصل المقطع 1.25 مليون، الربع الناس شافته والمليون انا، والله العظيم وداعت علاوي. شكرا. شلون القميص، حلو؟ يموت، كلش حلو. حلو حلو هواية حلو، ايش قد حلو، رقمي 077. امير، مونيكا عيني، اهدى، بدون ارقام، بدون السوالف. دبرميلي شيء، ما تقول لي شيء. اطلع. علاوي، جرارة القلبي انت. اطلع. بس شيرين من يشوف شاب بس تشتم ريحته تفتر له، ايش بيك انت ما تقول لي؟ خو احد ضوجك لما جيتي بالسيت؟ لا لا، ابد. مرتاحة يعني؟ لا، لا، طبيت؟ عادي. لحظة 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 علاوي، ليش هو منو يتجرأ يضوجها؟ منو يتجرأ يحكي وياها كلمة زايدة علاوي؟ طبعا اي واحد يتجرأ يحكي كلمة بس دق علي، رقمي 0770. اطلع برا بابا، اطلع برا، اطلع برا. جرارة القلبي، اسمع كلام. اهدى، تفضل. ناكل شيء هيك يعني بسيطة لو لا لازم لا لا، لا نصور؟ خلينا نبلش. علاوي، هو ايش تاكل؟ ما تقول لي ايش تاكل، هو شكو بالثلاجه؟ بس تشريب، والله العظيم بس تشريب. طبعا التشريب مادة حمراء تعتمد على توسيخ اليدين فقط بالقطع، okay؟ وتعرفين شنو؟ ينزل منها ومن هنا عادي، طبعا هذا يعني ما تعتمد عليها الثقافة. هذا التعريف العلمي مو مالتها؟ اي، واقول لك شيء اخر، ما ينوكل بالخاشوقه، يصير حاله حال الجيلي والله العظيم. تفضل تفضل. جرارة قلبي. حبيبي، تفضل. زين، شنو رايك اجيب لك بسكوت؟ افتفته افتفته واجيب لك اياه، بسكوت ونوعية نادره، يعني اذا ضغطين عليه ما ينكسر، expire مالته كلش يطول، 15 ايش قد والله 077. لك بابا، اطلع برا، لك اطلع برا. جرارة قلبي، ما اقدر. اطلع برا. نبلش لو؟ احنا عادي، راح يعني شوية نسال اسئلة محرجه. اكيد، تاخذ راحتك، احرجني. رجع. جرارة قلبي، ليش هذا الميز فارغ؟ اجيب لكم قهوة بالبندق. بيش؟ بالبندقة. تعرف كل زين انا ما احترمك من تحكي فصحى لو لا، يعني مو معلومه، مو قاليها قبل؟ زين، فرنسية. شنو هي الفرنسية؟ قهوة، قهوة. شلون تتكون هاي القهوة الفرنسية؟ زين. اطلع برا. زين، عادي اعوف راسي يمكم واجي فد شوي عليه؟ خاف ينكسر، تفضل تفضل. جرارة قلبي، شو احكي وياك؟ انا شو مفكر براء؟ مفكر انه احنا نسوي لقاء مو كلام. اهو اكرم، ليش تشغل شيخ؟ الله يخليك اكرم، ايش قايل لك اني؟ هسه الولد عبالهم احنا جاي نتحارش بيهم، اما تقول يصير الموضوع سجل رقمي 077. اطلع برا لك، اطلع. جرارة قلبي، ما اقدر ما اقدر احكي وياك.